مستعد للموسم الثاني. Sorry، انا فكرت حدا سألك عم، لانه حدا سألك من بعدنا. انا بدي اقول لك انه نورتي. اكيد نورت. نورتينا، زدتينا نور. اكيد نورت، خصوصا المكان اللي انت قاعدة فيه كان معتم، فبدنا نور زيادة من هناك، فصار هيك ثلاثة نور هيك بنشع. اهلا وسهلا فيك. وانا كمان بدي اقول لك انه انا مبسوطة اكيد بوجودكم كلكم، بس احلام يلي ما بيعرفها بيجهلها. انسانه كثير طيبة وكثير قريبه، عفوية، بس عفوية بصدق.